بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، سلام جميع الجزائر والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. الجزائر في الاول نزول الجزائريين الجزائريين عايشين دي تمورتا كذا الغربة. بونجور سالو تو لي الجيريان كي فيفون الجيريا الترونجي، لا شرقية لا غربية. الثقافة الجزائرية الزول ولا النزول، الزول ولا النزول. يا خوتي، اي بلد في العالم يعني يجي المفكرين تاعهم يجيبوا مشروع مجتمع، يعني ان بروجي دو سوسيتي. كي صافي دير ان بروجي دو سوسيتي هي كيف نبنيو أمة ونبنيو دولة، لأن بالأمة تبني دولة، ليست دولة تبني أمة. احنا في الجزائر الدولة بنات أمة، ما بناش يعني أمة باش نقولوا ما عندناش دولة كما قلت. يعني هاد الأشخاص لو سيستام il a fait toute sa force, il a engagé toute sa force contre la population في الجزائر، يعني contre la population algérienne. نقول لكم علاش. يعني ما من الحرب العالمية الثانية، باش نقول لكم ما شوفوا يا خوتي واش المقصود اللي حبيت نقوله. الحرب العالمية الثانية ألمانيا وما أدراك ألمانيا واليابان، لأن هادوك اليابان حضارة، وألمانيا لأن من قبل كانوا يتبعوا الفلاسفة تاعهم. فلاسفة أمثال هيجل، الفيلسوف هيجل اللي دار لا فيلوزوفي بوليتيك. ومن بعد جوت اللي معروف شاعر فيلسوف. يعني ألمانيا في هذاك الوقت مشات بالأسس تاعها. كيف بنات هاد الأسس؟ بناتها في المدارس تاعهم، المدارس المدرسة خرجت الناسيون. احنا في الجزائر المدرسة الجزائرية يعني جابوا ان بروجي واش من بروجي. ليس هذوك الاشخاص اللي مينيس، لان المينيس غير مينيس دو لوديكاسيون في الجزائر جامي تحط من طرف الرئيس. من 62 يومين هذا جامي تحط من طرف الرئيس ولا المخابرات، ولا يجي توجور من عند لونيسكو، ايش بريسيس توجور من عند لونيسكو. لان هذا البروجي هدايا، البروجي دوك نقول لكم واش البروجي هدايا. سي ان بروجي تاع لونيسكو. البروجي تاع لونيسكو واش دارت؟ لونيسكو هذا في 1947 عبر الحرب العالمية الثانية جابوا ان بروجي واسمه، يعني هذا السيد هذا البروجي ماريبال يعيطوا له ماريبال، يعني قادرين تشوفوه هاو تقراوه الى اخره. يعيطوا له لو بروجي بيلوت ليدوكاسيون دو باز، ليدوكاسيون دو باز. يعني في هذاك الوقت، في هذه الثورة قبل الثورة، باسكو عندي ان ليفر تاع لونيس عقون اللي هضر افون لو كولونياليزم فرونسي. كانت عندنا مدارس، الاف المدارس، وكانوا يقراوا الى اخره. كانت عندنا وجا الاستعمار الفرنسي غلق المدارس هذوك، خلى غير 20 مدرسة في التراب الوطني الجزائري، 20 مدرسة. يعني شوفوا لا لا. ومن بعد في 47 جا هذا لو بروجي ماربال هدايا يعيطوا له ليدوكاسيون دو باز. يعني قال لك باللي يجيبوا المشروع هذا، يعني توحيد اللغة، لا لونغ فاسيل هذه. سيتي يعيطوا لها لو بروجي دو لا لونغ فاسيل. في 47 طبقوه في البلدان مستعمر الجزائر الى اخره، لكن في فرنسا ما طبقوش. اي بورتون لينيسكو موجودة في فرنسا، المانيا ما طبقوش، اليابان ما طبقوش، الا في البلدان المتخلفة بريسيس، متخلفة امثال المشرق الى اخره. يعني هادوما طبقوا هذا المشروع لا لونغ فاسيل. سي بور سا لحقنا اليوم الجزائر ولد صغير عنده القرطاب تاعو يوزن كاش 10 كيلو ولا. علاه بكري قبل الاستعمار كانوا المدارس تاعنا، يعني يعيطوا لها كتاتيب يعيطوا لهم، ومن بعد قلبوهم مدارس قرآنية. كانوا ما كان والو، اللوحة والاخر واللونكر هاو يقرا او يتعلم، وكانوا قاع يقعدوا في الارض. ومن بعد جاو ناس حبوا يربيوا الاجيال باجيال مستورده، معناتها الاستوراد. يريح لي في الكرسي شغل شاف الى اخره. علاش؟ يعني المانيا في هذاك الوقت ما داتش هذا البروجي وخرجت. شوفوا المانيا وين راهي، وشوفوا حنايا، وشوفوا يعني البلدان اللي يطبقوا هذا المشروع. المشروع هذا لا لونغ فاسيل لا باز ليدوكاسيون دو باز كيما قلت لكم قادرين تشوفوه
في اليو في الاخر في الانترنت، وكتبوا لو بروجي. عندكم ثلاثه كيف تكتبوه: بروجي ماريبال، يعني كونتر ليديكاسيون دون لي زيكول. هادو مع هاد البروجي هادي كونتر ليديكاسيون دون لي زيكول. اش بريسيز، يعني يعيطولو او 1947 داروه، يعيطولو ليديكاسيون دو باز ولا لا لونغ فاسيل بور لي بيي بوفر. هادو مع يعني باسكو هاد لو تيست داروه في هايتي. هايتي اش بريسيز، داروا هاد لو بروجي ومن بعد جابوه للبلدان المتخلفه هادو. آه هادو ما يا خاوتي. ومن بعد جا احد الاشخاص اللي تبعوهم الجزائر، تبعوه بن بوزيد وجماعته هادوك. علاه بن بوزيد ضرب 17 سنه ما تنحاش باسكو اليونسكو اللي حطاتو، وبن غبريت لها ما يمشاوش، واحد ما ينحيها يا خوتي، لا فخامته لا المخابرات لا طرطاق لا فلان، اليونسكو اللي ينحيها. باش نقول لكم يعني جاء احد الى اي سي اي، ما عرفتش، حوست عليه في الانترنت ما لقيتوش كاع هاد الشخص، يعني شخص لغز. هذا الانسان هذا واسمه صبحي طويل، كتب على الجزائر، هو ليس جزائري، عمره ما عاش في الجزائر. لا ريفونت دو لا بيداغوجي اون الجيري، يعني ديفي اي انجو دون سوسيتي اون ميوتاسيون، يعني حب يبلعط الجزائريين بلي حنا ميوتاسيون، يعني شغلنا متقدم. هو كاع خرطي باسكو كيما قلت لكم مع الاول، حبوا يديروا كونتر ليديكاسيون هاد لونيسكو هادوما. وهذا الشخص هذا شيف دو سيكسيون اونيسكو، تشيف اوف سيكسيون يونسكو اند بارتنرشيب كوبيريشن اند ريسيرش. هاد الشخص هدايا اللي دار هاد الشيء كومبري في الجزائر. يعني شوفوا واش داروا، حطموا، لان كي تحطم المدرسه تحطم اجيال واجيال واجيال واجيال. أه سي بور سا يا خوتي، احنا في ليكول في الجزائر ما نقراوش على الزعماء تاعنا، لان نونيسكو اللي قالت لهم هيدا، لان ما يحبوش يخرج شخص كيما هما، يخرج شخص كيما امثال عربي بن مهيدي، امثال مقبل الثوره، يعني امثال عمر اغا يعيطولو. هذا الشخص دي عمر باشا، كاين بزاف الجزائريين ما يعرفوش هذا اغا اللي، سمعوا مليح يا خاوتي. يعني باش نقرا لكم نكورت هايدا لقيته في الانترنت نقراه لكم، وباش تشوفوا حنا كيما قلت لكم يا خوتي ما نبحثوش على الشخصيه الجزائريه. حنا نسوم ان ديكالك، يعني نكوبي على لي ناسيون واحد اخرين، ولا كوبي هذيك ما نديوش حاجه ايجابيه، نديو غير الحاجه السلبيه من عندهم. ما نديوش العلم، لان العلم حاجه ايجابيه، نديو الحاجه السلبيه، التليفون بورتابل، الميكرو الى اخره. هذه هي عندهم الاشخاص هذو لا سيفيليزاسيون عندهم. يعني امثال عمر اغا هدايا دي عمر باشا اللي مات مقتوله، باش نتفاهموا يا خوتي. كان يعني هو اللي ديكلونشا اون غير كونتر لا تونيزي. هو اللي دار افوار ديريجي دي ريد بارباريسك كونتر لي نافير امريكان. هو اللي حطم الاسطول الامريكي، حطم الاسطول الامريكي. واللي ما يحبش يعني يقول بلي امريكا، بعض الاشخاص من المشرق هم يتفلسفوا يقول لك احنا اولين، احنا اللي ما يعرفش يروح يكتب احد اللي كابيتان اللي قهرهم، هذا الباشا الجزائري واسمه ستيفان ديكاتور. ستيفان ديكاتور، هايدا ستيفان ديكاتور، اكتبوه وشوفوا اقراو عليه واش هدر على لي باتاي اللي دارهم هذا الاغا هذا. احنا في المدارس ما نقراوش عليهم هاد الاشخاص، ما نقراوش عليهم. سي بور سا قلت لكم يا خوتي كاين واحد المثل يقول لك كون اون فا سول اون فا فيت. حقيقة كي يروح الشخص الواحد وحده يلحق بالخف، مي كون اون فا اونسومبل اون فا لوان. كون فا اونسومبل اون فا لوان. الحمد لله حنا رانا نشوفوا البعد الجزائر اللي حبيناها، ليس باش كيما دوك راكم تشوفوا الدولة غير يعني قلت الدولة، النظام الجزائري ما عندناش دولة، النظام غير يخف يجري يتسرع، يهرب من المسؤولية إلى آخره. علاش ما عندهم؟ حبوا يروحوا فيت يلحقوا الاخر. لكن كي حنا لونسومبل الجزائريين، المعارضة دوك، المعارضة في الجزائر
لازم نشوفوا لبعيد، ليس نشوفوا باش نخرجوا هذا النظام، ولا النظام هذا يروح ما يطولش يا خاوتي، يروح، لكن نشوفوا لبعيد ابري واش كاين. لان كما قلت، انسان ما يجيبش مشروع مجتمع. واحد ما يقول لي زعما يخلص البترول توريزم، هذا ليس مشروع. اولا هذا ليس مشروع، قلنا مشروع مجتمع، المدرسة هي الأولى، ومن بعد يجي مشروع الدولة ومشروع أمة. هذه يا خوتي كما قلت لكم، مالوريزمون حنا شعب ما نطلعوش بزاف، ما نقراوش بزاف. سي بور سا اللي يجي يتيستي علينا، نو سوم دي سوري دو لابوراتوار كيما يقولوا، اللي يجي يتيستي علينا كلش، لارممون، لي ميديكامون، المدرسة، كلش، حتى الثقافة الغربية استغلت على الغربية ولا المشرقية استغلت على الثقافة الجزائرية. هذه حقيقة. يعني باش تشوفوا يا خاوتي، احنا نو سوم دي سويفور، ايش بريسيز، نو سوم دي سويفور، ليس الجزائريين كاع، لكن اشخاص في السلطه يسون دي سويفور، يتبعوا الا الحاجه السلبيه، ليس البوزيتيف. كما قلت الاشخاص يمدلك الجزائر خير من السويد، كما قلت لكم خير من السويد، تلحق انت تلحق السويد، النظام الجزائري يلحق السويد، او بعيده بعيد. المستشفيات ما كاش الى اخره. يعني حبوا يغطوا الشمس بالغربال. وكما قلت لكم يا خوتي، كون اون فا سول اون فا فيت، مي كون اون فا اونسومبل اون فا لوان. هادي اللي حبيت نقول لكم. وكما يقولوا الحمد لله، الانسان التربيه تاعو هي صح، والنظام الجزائري نظام تعسفي، نظام عنصري، نظام ديكتاتوري، نظام مافياوي إلى آخره. يعني ونقول لكم يا خوتي، السلام عليكم، الى البروشان ان شاء الله. وكما قلت لكم روحوا للانترنت وبحثوا. ما تسمع يعني كي نهضر انا، نهضروا حنا هكذايا ولا ما تبعونيش، ولا روح للانترنت وبحث، زيد ابحث نتايا، مدينا لك لانفورماسيون، زيد ابحث باش تعمر راسك، باش الجزائريين حبينا هكذا الجزائريين، ليش يجيب لك اون فوس انفورماسيون باش يغلط الشعب كما يدير الحكم، او يدير الحكم دوك، او يغلطوا في الشعب الجزائري. ونقول لكم السلام عليكم، على بروشان ان شاء الله.